وعليكم السلام ورحمة الله. حياكم الله اخوي علي. الله يسلمك، تفضل. حياك الله، انا موالي من مصر. اهلا وسهلا، تفضل اخينا العزيز، تفضل. حياك الله، لا احببت استفسر منكم ان تسمحون لنا. تفضل، انا بخدمتك. حياك الله. من آل البيت بايع الامام علي بعد موت النبي صلى الله عليه واله وسلم على انه امام معصوم من بني هاشم؟ من فعل ذلك من بني هاشم؟ ولا بني هاشم ايضا لم يناصروا الامام علي سلام الله عليه؟ اخينا العزيز، اني اولا معلوماتي ضعيفة بهذا الجانب. اعرفك انا عارف، بس انا كنت حبيت يعني افتح مع حضرتك الموضوع. الشيعة نعم الشيعة هداهم الله يعتقدون اني الشيعة شنو اعتقادهم؟ يعتقدون بالطعن في الصحابة وآل البيت. هم بس شاطرين في اللطم والتدبير، أستاذ علي الجبوري، في اللطم والتدبير والزحف والسب واللعن. لكن أي أدلة؟ القرآن الكريم 6236 آية خالي القرآن الكريم من أي عقيدة من عقائد الشيعة. السنة خالية من أي عقيدة من عقائد الشيعة. زعموا بتنصيب 12 إماما وأعطوهم صلاحيات وكل شيء بدون دليل ولا برهان. هذا الله الشيعة الإمامية يا رب. احنا معتقدنا بانه الائمه المعصومين عليه السلام لهم الخلافه بعد رسول الله صلى الله عليه واله. دليلك ما في دليل لا في القران ولا في السنه. لا، الدليل موجود، الدليل حديث الثقلين للنبي محمد صلى الله عليه واله. بص يا سماحه الاستاذ علي الجبوري، ولا دليل هينفع حضرتك. حديث الثقلين فين ان في 9 من ابناء الحسين. حديث العترة فين ان 9 من ابناء الحسين. آية الولاية فين امامة الائمة. آية التطهير فين امامة ولا حديث صدقني ولا دليل يثبت. ما ممكن واحد يقول لك حديث الثقلين، طب ما ابن عباس من الثقلين والشعب يطعنوا فيه. العباس من الثقلين الشعب يطعنوا فيه. عقيل اخو علي رضي الله عنهما، عقيل بن ابي طالب من الثقلين الشعب يطعنوا فيه. محمد بن حنفية بن الامام علي من الثقلين الشعب يطعنوا فيه. زوجات النبي صلى الله عليه وسلم. حديث النبي محمد صلى الله عليه واله من كنت مولاه فهذا علي مولاه. فين بقى فين التسعة الائمة؟ فين التسعة الائمه في الحديث ده؟ للاسف زي ما قلت لحضرتك انتوا وضعتوا 12 اماما بدون دليل، كده كلام فاضي. لا، حديث للنبي محمد صلى الله عليه واله الخلفاء من بعد 12 وجد شيء. انا اختصاصي يعني قلت لك مو اختصاص في القضيه، لكن والله اتصلنا بالمختصين، احنا لنا اكثر من 2100 اتصال على معمم الشام، ما فيش حد بيجيب. لكن لعل الله ارسلنا اليك. بس استاذ علي اسمعني، حتى ولم يكن هذا اختصاصك افهم ان حديث حتى لا يزال الدين عزيزا ما وليه 12 خليفه. الدين كان عزيز في ولايه الخلفاء ال 12، لكن الدين دلوقتي اهو العراق اهو في خلافه امامك المهدي لا كهرباء ولا ماء ولا بنزين، والشيعه فقراء والمعممين بيسرقوا والشيوخ دمروا العراق شيوخ الشيعه. فين زمان شيخ لا يزال الدين عزيزا ما وليه 12 خليفه؟ فالدين مش عزيز في خلافه الائمه ال 12. عموما انا عايز حضرتك تفكر، ولعل الله ارسلني لك تعيد التفكير مره اخرى استاذ علي الجبور، واتمنى ان احنا نتواصل مع بعض سويا. رب يسلمك، الله يشرح صدرك العزيز. شكرا، الله يخليك، ممنون منك. شكرا. الله يهديهم يا رب. اسال الله ان يهديهم وان يشرح صدورهم الى الحق. لا يعلمون شيء لانه معتقد مخالف للقران والسنه كل دليل هيجيبه ما ينفعكش، لا حديث ولا ايه ولا اي شيء هينفعك.